موزاييك FM، الإذاعة الأولى في تونس. جوميا Black Friday من 8 ل 29 نوفمبر، ما تفلتش الفرصة و télécharger l'application جوميا. تخفيضات توصل ل 70% على أكثر من 10,000 منتوج. مع جوميا ديما رابح. الو، صباح النور اسماعيل، مرحبا بك سيدي. صباح الخير يا حسن، وصباح الخير بكل مستمعي موزايك FM، وصباح رابح مع l'application جوميا. c'est bon، عرفتوا استانستوا على خاطر يوميا الوقيت هذا نجم تكون انت اللي تسمع فينا، اي نعم انت الرابح ب 150 دينار اذا كان نلقاو عندك l'application جوميا installée في تليفونك. هذيك علاش ما عليك كان télécharger ها توا توا من ال Play Store والا من ال App Store و installer على تليفونك iOS ولا اندرويد. وعلى فكره، l'application جوميا هي l'application اللي تخليك ديما à jour وعندك فكرة على اخر les offres واخر les promos نتاع جوميا، خاصة وقتاش؟ وقت اللي نحكيو على ال Black Friday واللي باش يكون السنة من نهار 8 نوفمبر 2019، معناتها نهار الجمعة هذا، معناتها غدوه، حتى لنهار 29 نوفمبر 2019، ونستناو فيكم برشا مفاجآت وبرشا تخفيضات. وقتاش؟ وقت اللي نحكيو كل يوم 10 متاع الصباح وماضي ساعتين متاع القايلة، 10 متاع الصباح وماضي ساعتين متاع القايلة، إلا نهار الجمعة مع ماضي ساعتين متاع القايلة. كهو جوميا تحط على ذمتكم في l'application نتاعها des ventes flash ما يخطروش على البال. معناتها vente flash؟ مثلا احسن اي اكسسوار، اي article تسخيلو في مخك، اي produit يبدا هكا بسوم، فجاة على l'application نتاع جوميا يولي بسوم اخر. هذه هي معناتها، هذا هو ال concept نتاع ال vente flash، وهذا خلال ال Black Friday من نهار 8 نوفمبر 2019، معناتها نهار الجمعة هذا، حتى لنهار 29 نوفمبر 2019. العروض هذه راهي متوفرة كان على l'application ومش على ال site نتاع جوميا. هذاك علاش ما تضيعش الفرصة باش تعمل اقوى l'affaire مع l'application جوميا. donc télécharger ها توا توا على تليفونك واقضي واشري اللي تحب عليه وخلص cash à la livraison. حكينا لكم بكري على ال 150 دينار من اهداء جوميا، ينجموا يكونوا اليوم من نصيب صديقنا سامي. صباح الخير سامي. صباح النور. شنو احوالك؟ والله الحمد لله، الحمد لله. في forme؟ في forme. بدينا النهار اليوم ب 150 دينار، ان شاء الله ديما رابحين. وريني l'application في التليفون نتاعك لاني باش نبربشوا التليفون نتاع صديقنا سامي. ترى نحلوا l'application installée موجوده. باهي سامي، انا باش نعطيك 150 دينار، اما نحب نعرف شنو تشري بهم ال 150 دينار هذوم من جوميا. واش عندنا؟ عندنا ال smartphone، عندنا l'informatique، l'accessoire téléphonie، le petit électro، sport، ال supérette، ال montre، وزاد santé et beauté. من هذوما الكل شنو تحب تشري؟ Micro-ondes للدار. Micro-ondes للدار، خممت في الدار. يعطيك الصحة، قلب كبير، وإن شاء الله يا ربي يعطيك القبول إن شاء الله يا ربي. مبروك عليك ال 150 دينار من أهداء جوميا، مبروك عليك يا سامي، مبروك من جديد لسامي 150 دينار من أهداء جوميا باش تشري ال micro-ondes اللي تحب عليها من l'application نتاع جوميا. حتى انتم زاد باش télécharger و l'application نتاع جوميا على تليفوناتكم باش تتمتعوا باقوى les offres واقوى les promos. ملا تابعونا كل يوم في احلى صباح على موزايك FM، وغدوه زاده جوميا تفرح بمستمعي موزايك FM كالعادة وتحط على ذمتكم un code promo، معناتها تخفيض ب 10%. ال code promo نتاع اليوم كان MFM BF 4، هكا بالضبط ال code promo نتاع اليوم. هذاك علاش لازمكم تكونوا منتبهين وتركزوا معنا، وغدوه موعدنا باش يكون في Mon plaisir، وشكون قال تنجم تكون انت رابح ب 150 دينار مع جوميا.